السلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا كامل غاية وتكونوا كامل مهنيين. بسم الله نبداو الفيديو تاعنا ونصليو على النبي رسول الله عليه الصلاة والسلام. اليوم جيتكم ثاني بمحل الماس. هنايا وحده قالت لي مصوري لنا les services تاع القهوة ولا قهوة ولا حليب، راني مصورت لكم ثاني تاع لاتاي. بديت لكم منا بن هادو مانيش عارفه ال prix تاعهم، بصح هادوك يديروا 150 يعني متفكره، ولا هذا صورته غير اليوم ومانيش عاقلة. المهم نشوفوا اليوم فيهم les prix. هادو 620 الف، يجيو 6 قهوة و6 لاتاي. كاين هذاك ثاني وكاين هذا منا، هذا كيدير 840. كاين هذا يدير 1,150,000. هذا يجي فيه تاع الحليب وتاع القهوة وحاجه واحدة اخرى، هذيك porte-cuillères ولا مانيش عارفه واسم فيه. l'essentiel فيه زعما شحال من حاجة. كاين هذا يدير 670,000. وكاين ثاني هادو منا، كاين هذا يدير 180، هذاك تاع لاتاي. وهذا يدير 880، وهذاك 620,000. déjà كما la coupe. هادو nouveau modèle، هادو ساعات 850، هادو nouveau modèle هما، وهادوك تاع 1,150,000 وموديل واحد اخر ثاني 620 فات في الاول. كاين هاد les thermos منهم، كاين هاد ال service يدير 620,000. وكاين هادوك اللي الهيكاس مراهش داير فيهم ثاني ال prix. هادو هنا ثاني nouveau modèle، هادي يديرو 750,000. كاين هادوك اللي راهم في هذيك الثانية ثاني ما كاش فيهم ال prix. كاين هادو منا، هادي يديرو 690 à peu près. كاين هادو 920,000. كاين هادو هنايا، وكاين هادو يديرو 890,000، وهادو 620,000، وهادوك ثاني 620,000. وكاين هادو يديرو ثاني 620. كاين بزاف تاع 620. كاين هادو 820,000، وهذاك تاع لاتاي ما باش ال prix تاعه. كاين هادو ثاني 620. وهادوك 650,000، normalement 650,000. كاين هادو ما باليش غير ال prix. كاين هادوك دايرين 460,000، 6 كبار و6 صغار ولا 6 تاعهم. هنايا سقسيته ال prix تاعهم. كاين هنايا هادو، كاين هادو ما بانوش. هادوك 620,000. جايين شابين. اليوم تلاقيت بواحدة اخت، هي عرفتني كي شافتني قالت لي، انا ما شفتهاش كنت نصور، هي قالت لي انت يا وفاء، هي درت فيها قلت لها واه انا يا وفاء، ومن قلت لها عرفتيني قالت لي ما عرفتك وهكا. ونحيوها من هذا الفيديو. كاين ثاني هادو منا، هادو قالوا لي ال prix تاعهم بصح نسيته، سمحوا لي والله. كاين راكم تشوفوا بزاف لي ما داير فيهم ال prix. كاين منا هادو 280، هذا يجي هاد ال carafe والكيسان تاعها، هذا 390 ثاني يجي بالكيسان تاعه، هذا 280 بالكيسان تاعه، 6 تاع الكيسان وال carafe. كاين هادو منا، هادو ماش كاتب فيهم. كاين هادو 100، هادو شابين انا يعجبوني هادو، يجيو 6 تاع لاتاي بالستة تاعهم. دوك من هادو كاع تاع لاتاي. كاين هذا كدير 450 ولا 750، ما شفتهاش غاية. هذاك ال noir يدير 450، عاودوا لي تصورته من الجهة الاخرى. هذاك 340، هذا 450، هذاك 250، وهذا 380. حنا اللي بغات دير الفيديو بطيء ديرها بطيء باش تشوف à l'aise. هذاك 380، 180، 180. وكاين هادو منا، اني عيانه شوية اليوم زعما سمحولي. كاين هذا يدير 180,000 ال carafe والكيسان تاعه. كاين هذاك 160، هذاك simple ما فيش زواق. هذا 340 بالكيسان تاعه 6. هادو 150، 6 ب les sous-tasses تاعهم تاع لاتاي. وكاين هادو 260,000، وهادو مانيش عارفه ما مش كاتبين فيهم ال prix. كاين هادو منا 170,000، هادو 6. كاين ثاني هادو منا 200,000، وهذا 260. وهادوك هكاك طوال، هادوك تاع التحليات. كاين عاود هنا عاودوا لي تسال هادو 170، 670، وهادو 650,000. هادو تاع لاتاي تاني ولاو يديروهم هكذا. هذا nouveau modèle ما شفتهش اول خطره. كاين ثاني هادو منا، هادو 300,000، هادو 12 normalement. كاين هادوك 260، هادو 280، يجيو ب les sous-tasses تاعهم. كاين بزاف ما شاء الله كما راكم تشوفوا. العنوان تاع المحل هذا راني مش صورته، نديره في short vidéo، short vidéo هذاك الفيديو القصير دوك نصوره اني مصوراته دوك نحطه لكم تماك باش تشوفوا. العنوان تاع المحل هذا 280. هو المحل سهل كي نكونوا في درب سيدي حامد وندورو باش نمشيو عند بن عبو، تعرفوه بن عبو لباس صوالح تاع الاقامة، نزيدو نهودو كاع لتحت. كان ثاني يبيع واحد يبيع الصوالح تاع الاقامة امين، هذا تحته كامل في هذيك الهوده. كاين اللي يبيعوا les décors هو تماك جاي en face ليهم. كاين كوداك هو تحته، وتحته اللي يبيع القماش، و en face ليه كاين pharmacie tout simplement. هذا 130,000، وهادو 290، هادو 320، وهادو 390. هذا عاودوا لي تال عنده 450. انا عجبني هذا تاع 450، فيه 6، فيه ما جايش فيه غير 6 تاع لاتاي، فيه تاني ديك الاخرين جايين تاع الفخار. كاين هادو 480، هادو فيهم 6 كبار و6 صغار، دايرين لكم 6 حجم صغير 6 حجم كبير. وكاين هادو ثاني ما عرفتش واسم، هذه سوبيغ 520. ما بقى لي نقول لكم على خير، فيديو جاي ان شاء الله.